السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نتعلم ربط هذا المضخم مال الصوت الامبليفاير. هذا اللي هو اسمه STK. الرمز ماله 392 على 110. الرقم هذا اللي موجود هنا لازم يكون هو نفسيته موجود هنا بهاي الجهة. إذا تشوفونه هذه 392 على 110 هنا، وهنا الجيبي ماله هذا القطعة التبريد اللي موجودة بالخلف هي مشابهة نفس الرقم اللي موجود هنا. هذا المضخم الامبليفاير هذا موجود بهواي من الأجهزة، موجود بالتلفزيونات العملاقة كنوعية من التلفزيونات، وموجود أيضا بالامبليفاير الضخم المسجلات القديمة. إذا شايفينها يكون المسجل يكون أفقي سطحي على القاع، والسماعات مالته تنحط تصير بجواره على الجوانب، يكون هذا بداخله. هذا التشغيل ماله من 6 فولت الى 12 فولت او 13 او 14 فولت، لكن اذا شغلت من 8 فولت الى 13 لازم تخليه يتسنق هنا، لان راح يصير اسراف بالواطيه مالته. واذا خليته على ال6 او ال8 فولت ودون ال8 ما يحتاج تخليه يتسنق، لان ما راح يصير به حراره. راح نشتغله، راح نربطه ونشغله بطريقه بسيطه جدا. العدد المخارج البي لاينات اللي موجوده هي 18 بن هنا بداخله. 18 بن هاي اللي موجوده هنا، هاي تشوفونها، هاي 18 بن. هذا فتحت لكم من بورده وراح نشغله. المخطط هذا اللي موجود اللي قدامكم، هذا المخطط ماله موجود به ايسيات 3 موجودات شبيهات بالتايمر، وموجود ايضا الترانسستور هذا اللي بالاخير اللي هو مربوط على الرقم 2 وعلى الرقم 3 الترانسستور. اما الباقيات هاي البنات راح اشرح لكم شلون نربط عليها وشلون نركبها. طبعا هذا بفائده جدا مهمه، الصوت ماله جدا ضخم، يشغل لنا اي سماعه تحبون تشغلونها، وايضا يشغل لنا اذا نربط ويا واحد ثاني راح نحصل على تضخيم قوي للإشارة، أيضا بكاشف المعادن. هو أنا ما محتاج الصوت، لكن الصوت راح نشغله لكم ونربط الطريقة مالته، الربط مالته الصحيحة. إذا تعلمنا شلون نربطه راح بكل بساطة راح نربط ملفات مستشعر كاشف المعادن، هاي الكويلات اللي هي 4، لأن دائما احنا محتاجين أن يكون التضخيم هو ستيريو، لازم يكون خطين ستيريو مو منو، لأن هذا بس خط واحد يخرج لنا. صحيح سماعتين 2 يخرجن، لكن السحب ماله المايك هو خط واحد يسحب، فلازم نخلي ثاني حتى نحصل على صوت ستيريو، ويكون نقدر نشغل بهذا الملف وبصوت قوي وبمسافة الكشف الذهب تكون أبعد. فاحنا هسه راح نتعلم طريقة تشغيله، وموضوع ثاني ان شاء الله بحلقة غير هاي راح نتعلم شلون نربطه على كاشف المعادن على الكويل. وحتى نربط كل امبليفاير او اندجريت او اي سي او موسفت، لازم الشيء الاول نتعلم شلون ندخل السوالب والموجب، لان نعزل خطوط الموجب ونعزل خطوط السالب. اذا استخرجنا هاي يبقى عندنا الخط مال المايك والخط مال السماعات، هن ذني اساسيات كل امبليفاير او اندجريت او ترانزستور. فراح نتعلم عن طريق المخطط اللي موجود قدامنا. هسه هذا المخطط نبدي بالسالب. وين السالب؟ السالب هنا عندنا الرقم هو 4، هذا الرقم 4 يبدي مكتوب عليه فولت في سي كم، هنا يعني فولت سالب الكم، هذا هو الدخول السالب، الفولت السالب يمر ومرتبط بهذا الخط اللي تشوفونه على الرقم 8. ايضا راح هسه نرفع اول مره الخط رقم 4، هذا اللي موجود هنا، هذا الخط رقم 4 راح نعزله بهذا الاتجاه هنا. هذا الرقم 4 هو الخط السالب اللي حسب ما موضح عندنا هنا بالمخطط. ايضا الخط هنا راح يروح على الخط رقم 8 بالمخطط هذا اللي تشوفونه. نحسب هذا الخط 4 5 6 7 8، وهذا الخط الثامن ايضا نرفع الخط الثامن نعزله بهذا الشكل، لان هذا راح يكون سالب وهذا سالب، الخطين ذني الاثنين. بعد يا خط به الموجود راح يمشي هذا الخط
مباشرة على الخط رقم 12. 12 أيضا سالب. أيضا هذا هو خط ال 12، بس احنا اللي راح نسويه راح ننزل خطوط السالب نحو الأسفل بهذا الشكل، ما نخليها لي فوق. هاي خطوط السالب تكون، لأن عندنا الهيت سينك هو جراوند، يكون سالب دائما، حتى إذا اندمجت به السوالب اللي موجود هنا ما راح تأثر لنا على أي شورت بالامبليفاير. ننزل السوالب، هذا السالب الأول وهذا السالب الثاني حسب المخطط، وهذا السالب الثالث اللي موجود هنا، صار 3 سوالب ونسحبه بهذا الشكل. هسه السالب الرابع هذا اللي موجود هنا هو ال 17. هذا اللي موجود هنا هذا ال 17. هذا هو خط ال 17 اللي موجود هنا، البن ال 17 نسحبه بهذا الشكل، ننزله هنا. هسه اكتملت عندنا السوالب، خطوط السوالب 4. هاي هي السالب، الخط السالب. هسه اللي نحتاجه نستخرج الموجب مال الامبليفاير، خطوط الموجب. ايضا بالمخطط اللي موجود هنا الموجب هو الخط 5. هذا اللي موجود هسه سحبنا 4، هذا ال5 راح يصعد لي فوق. هذا الخط الخامس هو خط الموجب. وايضا يمر المخطط على رقم 10، البن رقم 10، هذا اللي موجود هنا. هذا الخط رقم 10 اللي هنا. هسه صارت عندنا الموجبات هنا 2، وهنا السوالب 4 مالات الاستيكي المضخم بهذا الشكل. طبعا الشرح هذا تفصيلي، لان الاخوان قالوا لنا نعرف بطريقه شلون نسوي مضخم او تضخيم اشاره كاشف المعادن. فهذا الصوت والمعادن هو نفس العمل اللي جاي نسويه. هذا استخرجنا هسه الموجب واستخرجنا السالب هنا، وراح نسوي لهن شمبر واحد. هذا السلك هو اللي راح يوصل لنا الموجب مال الاس تي كي مال الامبليفاير. هذا مكان هنا وهذا مكان هنا. هذا الموجب صار على 5 و10 على البن الخامس والبن العاشر. هذا الكونكت ماله. قطعة كونكت راح نوصل السوالب مالات الامبليفاير بهذا الشكل. الاسفل هو السالب نيجاتيف، والفوق هو الموجب اللي بالاعلى البوزيتيف مال المضخم. هسه راح نستخرج التغذية اللي موجود هنا بالمخطط. عندنا هذا المخطط هنا موجود، الترانسستور موجود ايضا مربوط على الخط رقم 2. هذا بمقاومة وايضا مكثف ويدخل على الترانسستور. فاللي نحتاجه لازم نستخرج هذا الخط اللي موجود هنا، هذا رقم 2، بن رقم 2. هذا هنا حسب المخطط اللي موجود هو انكو مقاومة هنا لازم نخلي المقاومة موجودة، لكن احنا لازم نغذي هذا الترانسستور بمقاومة. ايش قد قيمة هاي المقاومة؟ القيمة مالتها 220 كيلو اوم. هي ما مذكورة بالمخطط، لكن انا فحصتها واستخرجتها وربطتها، وراح نربطها ان شاء الله هنا. وبالفحص اذا تشوفونها 219 كيلو اوم. وهذا البن رقم 2. بعد ما ربطنا الموجب وربطنا التشغيل مال الايسيات والترانسستور اللي موجود هنا، وربطنا السالب 4 خطوط، الموجب البوزيتيف خطين والتشغيل خط اللي هو بن رقم 2 وحسب المخطط اللي موجود، وهذا السالب. نحتاج الشيء الثاني هو نحتاجه خط المايك وخط السماعات، سماعات 2 ومايك 1.
اذا نشوف المخطط اللي موجود هنا، بالمخطط رقم 3 هو اللي يدخل على الترانزستور، هو اللاقط مال الاس تي كي. رقم 3 البن رقم 3 هذا المكان، هذا الخط، هذا اللاين البن، هو هذا المايك اللي يسحب لنا الصوت واللي يربط عليه واحد من الكويلات هنا يربط، او يربط عليه صوت اللي يجيك من الجهاز من التليفون او اي جهاز من التلفزيون، يدخل هنا تتكبر الاشاره عن طريق السماعات. هسه هذا عرفناه هو صوت المايك الداخل، مايك ان رقم 3. سحبه بهذا الشكل وننطيه تاك. راح اركب له الشرينك بلون اصفر حتى نعرف ان المايك هو اللون الاصفر، ونخليه له بهذا الشكل. هسه هذا هو المايك، هذا خط المايك. هسه صوت السماعات، التخريج مال السماعات نريد نعرفه. صوت السماعة، المخرج مال السماعات الاستيريو، اذا تلاحظون هسه بالمخطط اللي موجود هنا انه المقاومتين ذني اللي مطبوقات هنا 150 على 270 اوم، ذني الوحده تصير مجاور الثانيه اللي رقم 9 خارجه من الترانزستور، من راس الترانزستور، راس السهم مال الترانزستور المؤشر منه، هذا هو مخرج السماعه. وايضا الخط الثاني اللي موجود هو خط 18 وخط 9، ذني الاثنين. هذا الخط اللي هو رقم 9 مخرج السماعة الأول، وهذا الخط 18 هو مخرج السماعة الثانية. أيضا عندنا ذاك الخط الثالث، لكن ذاك ما مربوط، فراح نشتغل بس على هذا الخط، هو الستيريو 2. هذا واحد راح يكون بإيقاع، إذا تريد تستخدمه كصوت يكون بإيقاع، نوع من الخشونة شوي بالصوت، وهذا الصوت الصافي. ذني السماعتين هنا، مخارج السماعتين حسب المخطط اللي موجود هنا، راح نسوي لهن تاك. اللي احتاجه هو مقبس، هذا اللي يتركب على التليفون. طبعا هذا 3 خطوط، هذا الخط الثالث بس غطيته حتى ما يشتت انتباهكم. اللي يحتاجه هو خط مونو يكون تك نشغل بيه. ودائما انا اقول اذا تريد تشتغل بتليفون وتفحص بيه لازم تخلي مكثف هنا موجود، حتى اذا اكو صدمه او غلط عندك بالربط او يتلف المضخم ما راح ترجع الكهرباء وتتلف انه اي سي الصوت اللي موجود هنا بالجهاز. فاللي نربطه وين نربطه؟ راح نربط الاوت مال الصوت هنا، راح يكون واحد من عندهن والثاني يكون على السالب بهذا الشكل، وهذا هنا يكون السالب. السالب راح يكون على السالب الداخل اللي هو الجراوند. المكثف هذا هو 50 فولت على 2 مايكرو فراد، هذا 50 فولت على 2 تربطه. واي مكثف تكون القيمه مالته منخفضه والفولت عالي حتى يتحمل صدمه وما يعبر. راح استخدم سماعه التلفزيون هاي الصغيره العاديه، راح اوصلها. التوصيل الاول يكون هو بين الموجب هنا، الخط الاول موجب، والخط الثاني هو السماعات اللي اشرناها هنا، اعطيناها تاج شرينك لون اسود. هذا الخط او هذا الخط، ذني الاثنين. الجهد اللي راح اشغل به هو 8 فولت، بطاريتين ليثيوم. راح يكون السالب هو بالاسفل هنا نوصله، والموجب راح يكون هذا المكان ماله. راح اوصل الموجب هنا على الامبليفاير. اذا تشوفون اي ازيز او صوت ضوضاء نويز ماكو، ما موجود هنا، ونشغل. طبعا في المقبس حتى تشوفون الصوت الاصلي مال الجهاز. هذا هو صوت الجهاز الطبيعي، وهذا صوت الامبليفاير الاس تي كي.
طبعا الصوت ما تتحمله السماعة، لأن الواطية مالت هاي السماعة منخفضة، واحتمال تحترق إذا انطيها صوت قوي. هنا الفولتية انطيته 8 فولت، لأن ما موجود هيت سينج هنا، ما موجود هيت سينج. إذا تخلي هنا هيت سينج هنا مشتت حرارة، شغل على 12 13 14 فولت ماكو أي مشكلة، راح يكون تبريد سريع وما راح تتأثر المضخم، ما راح يتأثر. فإذا ماكو تبريد شغل على 8 فولت أو 7 حتى ما يتلف عندك الاس تي كي. هاي طريقة ربط المضخم الامبليفاير هذا، يعني بالتفصيل وبالشرح الممل والشرح الواضح. هذا التضخيم هو نفسيته اللي تقدر تربطه على كاشف المعادن، نفسيته ويا واحد ثاني هنا بنفس الطريقة تقدر هم تربطه، تخلي اثنين يكون تخريج للكويلات، راح تحصل على مدى جدا عالي وعمق وايضا هذا المخطط مال اللي شرحنا عليه راح تلقونه برابط جوا الوصف مال الفيديو بالمدونة، تقدر تسحب الصورة وتاخذها عندك تحفظها وتشتغل عليها على اي اس تي كي تريد تشتغله، بس بشرط يكون هو الرقم نفس هذا الرقم ويكون 18 بن اللي موجودات هنا. شكرا لكل من تابعني لحد هاي اللحظة، وان شاء الله تكونون استفادتوا من هذا الفيديو، وهذا الشرح هو الطريقة الصحيحة. اما خفض ورفع صوت التخريج يكون الفاليومه تربط منها من المخرج على السالب على الموجب، وراح تبقى تخفض وتزيد بالصوت بمقاومة 50 كيلو اوم حتى تعلي وتنص الصوت. لكن احنا ما نحتاج، اذا تستخدمه بكاشف المعادن ما راح تحتاجه، اذا تستخدمه كمضخم فمضخم هو جدا ناجح، وتشغيل ماله بداخل الاجهزه يشتغل على ال 40 وال 48 فولت، ما تقدر تستخدمه. لكن هنا استخدمناه ب 8 الى 12 فولت، يعني طريقه جدا مفيده وعمليه لهذا المضخم. شكرا لكم، لا تنسون الاشتراك بالقناه، مشاركه الفيديو، التعليق شنو رايكم بهاي الطريقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.